انا خابر كرومي. الو، هذا كرومي. شنو؟ يلا ولا خلينا نحتفل بالكريسماس. شنو السالفة؟ باكر 1/1. خايب، جبت دي جي ب50,000، حجزت اليوم، اريد باكر نلعب لعب. يلا يلا، باكر ان شاء الله باكر. يلا روح، خلنا نخابر حسن. الو، حسن الحيوان. اقول لك يلا ان شاء الله باكر عندنا سفره شويه، نريد نقلبها قلاب، نريد ندق ونرقص، نريد نتونس كلش. باكر الكريسماس، ماشي؟ نروح انا وياك واكرم ونشوف لنا كم واحد بعد. يلا هاي هي، يلا بعد روحي، يلا bye bye. نريد نقلبها قلاب، نريد اليوم نحتفل، باكر نريد نحتفل شلون ما كان، سووا لنا واهس. يلا bye bye. يا ابو بطرون، وين راح هذا؟ شنو قلبت البيت علي قلب؟ وين ولا البطرون؟ وين هسه؟ وين حاطينه؟ وين مخلين البطرون؟ اخوي، السلام عليكم. سلامة الله. شلونك؟ شنو الوضع؟ حياك الله، الحمد لله. شوف مخبوص صار لك يومين. يا قاعد ادور على ملابس. اوه صدق تذكرت. تعال قاعد ابدا اسولف وياك. لا قفت وين بس؟ قاعد ابدا اسولف وياك. الله يستر من عندكم. اقعد. الله يستر. ويا ابو عباس. ها اخوي، سولف. باكر اريدك تطلع ويانا، احنا رايحين سفره. زين. ايه. شنو المناسبة هاي اخوي؟ المناسبة السنة الجديدة، الكريسماس. واحنا شنو بيها؟ هاي العالم كلها محتفلة بيه الكريسماس، والعالم وعوائلها تطلع تتونس. ايه، فنريدك شوية تغير عن نفسيتك، قاضية حزين وضوجة وهاي. صحيح، دي جي ورقص. دي جي ورقص ونتونس. وراح احب هذا الشيء انا. الشباب كلها ترقص، غير هي واحد باليوم بالسنة مرة واحدة. زين. ايه، فامشي ويانا وتونس وهاي. اخوي، انا اروح عندك بشرط. ايه، شنو هذا الشرط؟ اذا توافق عليه. انا راضي بكل شيء، انا مو شوية تغير من خوش حكي. انا راح اروح بهذا الشرط اذا مشيت وياي. ايه. نص ساعة، مشوار صغير. ايه، اروح وياك. اخذك وياي. ايه. تشوف وتسوي اللي اقول لك عليه ونرجع وراها، انا موافق. شنو رايك؟ انا موافق. خوش حكي. المهم نطلع ونتونس. خوش حكي. انا هسه انا وياك راح نروح نطلع. اوديك مشوار صغير، ورا هاي النص ساعة نرجع، شو تقول لي بخدمتك انا؟ ونعمك. يلا. خوش حكي؟ يلا مشينا. يلا. يا علي. يا علي. مثل ما اتفقت وياك، هاي نص ساعة عندك، هاي نص ساعة، هاي صور الشهداء اللي يمك كلها شاهدهن وشوفهن وتذكر ذولا عندهم عوائل، وانت بكيفك، انا منتظرك ويا نص ساعة ومر لك. يلا. اخوي قواك الله. حيا الله. رحت لك للبيت، قالوا ما هو بالمحل. اخوي، الموضوع اللي قلت لي بيه فكرت بيه. اي صح. اخوي؟ اي. وذولا لو مو هم احنا ما عايشين. صح والله. كان هسه احنا بقهر وبضيم، وحتى داعش يدخل لنا. صح. فيا اخوي، انا رايح للنجف. اي اخوي. هم ازورهم وهم ادعي. ها اخوي؟ عافية اخوي. وازور الامام علي. عافية اخوي. هو اخوي. الله وياك. الله وياك. بابا لا تموت، بابا، بابا لا تموت، بابا، بابا لا تموت، بابا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، وأشهد أن عليا ولي الله.